Alors, salam alaikum, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes en bonne santé surtout. معكم Amira, في la chaîne YouTube Learn with Amira ou في l'Instagram Learn with Amira. Alors aujourd'hui, toujours راني نكمل في la série هذيك de révision تاع le module de BA. Donc اللي ما شافش les vidéos précédentes يروح يشوفهم راهم كاين في اليوتيوب وكاين في الانستغرام. Donc درت لكم la révision تاع l'introduction à l'embryologie. زدت درت la révision تاع الجاميت مال موراها la révision تاع الجاميت femelle واليوم la fécondation. Après يبقاو deux derniers chapitres اللي هما la segmentation et la gastrulation. Donc abonnez-vous في الانستغرام اللي ما راهمش abonné و s'il vous plaît partagez au max وان شاء الله تكون في الميزان تاع الحسنات تاعكم. نبداو كيف بسم الله. La première des choses à propos de la fécondation وشنو هي c'est l'union des deux gamètes. Donc نكتبوا union des deux gamètes. Donc هو اتحاد المشيجين، المشيج الذكري سبرماتوزويد والمشيج الانثوي هي لوفول. بون حبيت نفهمكم باللي عند كاع لي زيسبيس البويضه كي تكون غير ملقحه يعني لوف فيرج نسميها اوفوسيت 2 بلوكي اون ميتافاز 2. ياك ما تكونش اوفول غير بعد لا فيكونداسيون. وكاينه حاجه واحده اخرى، كاين كائن واحد فقط اللي البويضه تاعو تكون اوفول avant la fécondation c'est l'oursin exception. دونك هو اتحاد تاع لوفوسيت 2 بلوكي اون ميتافاز 2 مع سبرماتوزويد. دونك هذه تكون نون صبغي يعني ان كروموزوم وهذه تكون نون صبغي ان كروموزوم، يعني هذه تكون ابلويد وهذه تكون ابلويد. كي يتحدوا راح يكون لو روتور على ديبلويدي، يعني يشكلوا لي بويضه ملقحه ولا زيغوت ا دوزين كروموزوم. دونك هذه كبدايه. الوغ نكملوا خوتي. تاني حاجه نقولوها على لا فيكونداسيون كو كاين دو تيب، كاين فيكونداسيون اكسترن وكاين fécondation interne. Alors, à propos de la fécondation externe, le dépôt des gamètes, يعني الإلقاء تاع الأمشاج يكون dans l'eau، يعني في الماء. مثلا le cas des oursins ou le cas des amphibiens. مثلا les amphibiens الضفادع. La femelle تطرح البويضات تاعها في الماء، le mâle يطرح لي سبرماتوزويد تاعو في الماء والالتقاء بيناتهم يكون في الماء. والاتحاد بيناتهم يكون في الماء. دونك على هذه نقول عليها fécondation externe parce que elle se passe dans l'eau. OK? La fécondation interne la fécondation interne elle se passe après un accouplement sexuel entre les deux partenaires où le dépôt des spermatozoïdes يكون au niveau du vagin où l'union des gamètes يكون في منطقة اسمها l'ampoule. Alors l'ampoule جاي في trompe de Fallope، كاين ليزم موراه l'ampoule. دونك شوفوا l'ampoule وين كاينه وشفاو عليها باللي هي le lieu de fécondation. Alors les gars صنت لكم رسم صغير هنا سي كي شغل لاباغاي reproducteur femelle. دونك هنا كاين المبيض، هنا كاين لوفر، ومن بعد هنايا كاين طبق منطقه من trompe de Fallope اللي نسميها البافيون. ومن بعد هنايا اللي يكون المنطقه اللي اسمها لامبول. الوغ لي سبرماتوزويد يكون الاطراح تاعهم او نيفو دو فاجان. اوكي، ومن بعد يديروا كاع هاد لو تراجي ويروحوا يلقاو هنايا البويضه تسنى باسكو البويضه تخرج من المبيض. الوغ اتوندي جو في شونجي دو كولور. الوغ البويضه تخرج من المبيض، كي تخرج من المبيض تديبلاصا شويه تروح لهاد المنطقه اللي اسمها لامبول. كي تروح لامبول تحبس هنا ما تزيدش ديبلاسي اكثر. ابري لي سبرماتوزويد يديروا هاد لو تراجي كاع ويجوا لهاد المنطقه لامبول وهنا يصرى لونيون الاتحاد بيناتهم وهنا يتشكل لوف فيكوندي. الو كاين واحد لو بوتي ديتاي اللي نسيتو خوتي كو او نيفو دو لامبول اللي حكيت لكم عليها دوكا تصرا فيها حاجه اللي هو واحد الفينومين واسمو الكاباسيتاسيون. الا شفيتو في لا ريفيزيون بريسيدونت تاع الجاميت مال قلت لكم باللي الجاميت مال au niveau de l'épidédime يصرالو la décapacitation يعني l'inhibition des enzymes de l'acrosome.
يعني تتغلق له هذيك الفتحه اللي يخرجوا منها الانزيمات وبالتالي يولي ان فيكوندون يتنحى له البوفوار دو فيكونداسيون. دونك وقتاش يعاود يولي له البوفوار دو فيكونداسيون اون فوا كو يروح لومبول ويتلاقى مع سبرماتوزويد وبالتالي هادوك الانزيمات اللي داخلو يقدروا يخرجوا. بون هاي لك الانزيمات اللي يكونوا لداخل يولوا يقدروا يخرجوا وكي يخرجوا راح يحللوا الطبقات تاع الغامات فيميل ويدخلوا حتى للهيوله. دونك خوتي لا فيكونداسيون نقدروا نلخصوها في كلمتين. الوغ الاولى سي بلاسموغامي. الوغ باردون بور لو فوتر. الوغ كيما قلت لكم لي tout simplement نلخصوها في مرحلتين بلاسموغامي وكاريوغامي. ابروبو دو بلاسموغامي سي اتحاد الغشاءين الهيوليين. تسمى يتحد الغشاء الهيولي تاع سبرماتوزويد مع الغشاء الهيولي تاع لوفوسيت 2 بلوكي اون ميتافاز 2. مي ما تنساوش بلي هاد الشيء ما يقدرش يصرى غير اذا سبرماتوزويد تخطى الطبقات اللي لازم عليها. مثلا بور لو كا تاع لوما واش نلقاو لو نوايو، نلقاو لا ممبران بلازميك، فوقها طبقه واسمها لا زون بيلوسيد، فوقها طبقه فيها لي سيلول فوليكولار. الوغ اللي نعيط لهم كومولوس اوفوروس. الوغ سبرماتوزويد لازم يجوز الكومولوس اوفوروس، يزيد يجوز لا زون بيلوسيد ويزيد يجوز باش يلحق لا ممبران بلازميك يتحد معها باش يدخل للهيوله. اون فوا كو يدخل للهيوله سي بون نقدروا نقولوا راهي صرات المرحله الاولى بلاسموغامي. الخليتين يولي عندهم غشاء هيولي واحد ومن بعد يديبوزي لو نوايو تاعو داخل الهيوله تاع الغامات فيميل، يزيدوا يتحدوا لي دو نوايو ويولوا عباره عن نوايو واحد. من الاسئله الاكثر شيوعا خوتي citer les étapes de la fécondation. Tout simplement qu'il y a 4 étapes. La première étape c'est reconnaissance, adhérence et fixation. كي يتلاقاو لي غامات ديجا الغامات مال يقيس اول طبقه، مثلا في حاله اذا كان لوما راح يقيس الطبقه الخارجيه اللي هي الكومولوس اوفوروس، يصرى له الكاباسيتاسيون ويبداو الانزيمات يوجدوا روحهم باش يخرجوا. موراها كاين لا رياكسيون اكروزوميال. لا رياكسيون اكروزوميال هما يخرجوا هذوك الانزيمات اللي يكونوا داخل لا تيت تاع سبرماتوزويد. هذوك الانزيمات كاين زوج، كاين الوغ الانزيمات خاوتي قلت لكم كاين زوج، كاين اليالورونيداز وكاين لاكروزين. اليالورونيداز ولاكروزين واش راح يديروا؟ راح يحللوا الطبقات. بون سبرماتوزويد يكون جاز على الطبقه الاولى، يعني جاز على الكومولوس اوفوروس مثلا لو كا تاع الانسان. دونك واش يقعد له لا زون بيلوسيد. الوغ هادوك الانزيمات كي يخرجوا راح يحللوا يعني يذوبوا هذيك لا زون بيلوسيد وبالتالي يجوز على لا زون بيلوسيد وين يلحق لا ممبران. ومن بعد فيوزيون دي غامات يعني يصرى بلاسموغامي، اتحاد الغشاءين الهيوليين ويولوا عندهم غشاء هيولي واحد والنواة تدخل داخل. ابخي راح يتحدوا النواتين. Alors نروحوا les conséquences de la fécondation. Les conséquences كاين 3 مهمين. اول حاجه بون عباكم بلي هذا سي جوست ان ريزومي، لو كور راهو ديتايي كاين في اليوتيوب. دونك جو دي توجور سا بالنسبه اللي بالك شافوا لا فيديو pour la première fois. alors هذه سي une révision برك مي ماشي لو كور en détail. لو كور en détail راه كاين في اليوتيوب، كاين بلاي ليست بي ا فيه فلاشين يوتيوب ليرن وذ اميره، كاين بلاي ليست بي ا فيه كاع لي كور ديتايي. دونك هذه سي جوست اون ريفيزيون. اوكي دونك كونسيكونس دو لا فيكونداسيون كاين 3. هاد السؤال توجور ريبيرتانيت. اول حاجه اكتيفاسيون دو لوف، يعني لوف تولي اكتيف باسكو تكون اوف فيرج راح تولي اوف فيكوندي. الوغ راح يصرى باردون بلوكاج دو لا بوليسبيرمي. tout simplement blocage de la polyspermie c'est que باش ما يدخلوش دي سبرماتوزويد واحد اخرين باسكو راهو دخل واحد راح يصرى ان سيغتان بلوكاج دو لا بوليسبيرمي اللي يكون في مرحلتين، بلوكاج بريكوس اي بلوكاج تارديف. هذاك تروحوا تضربوا عليه طلا وتسيو تحفظوه، راه كاين في البوليكوب. اللي ما عندوش البوليكوب راني دايره لو كور تاع الغامات في الفيكونداسيون باردون كومبلي راهو في الانستغرام وكاليتي ديما شابه اي تو. حوسوا برك في لي بوبليكاسيون. دوزيام كونسيكونس سي اشيفمون دو لا ميوز. يخي على بالكم باللي هذيك البويضه تكون اوفوسيت 2 بلوكي اون ميتافاز 2 سما راح تكمل الانقسام الثاني تاع لا ميوز وراح تولي اوفول. اوكي
اخر حاجه سي لونفيميكسي ولا كاريوغامي. اونفيميكسي سي اتحاد النواتين. Alors, آخر نقطة أخوتي سي conclusion les effets principaux de la fécondation. أول حاجة عندنا elle restaure le métabolisme de l'œuf. Bon, كاين des changements métaboliques يعني تغيرات تاع الجسم تاع l'œuf. Enfin, تغيرات تاع الجسم تاع البويضة هذيك راح يصراو لها. Donc شوفوا كاين des universités اللي هادوما enfin comment dire les changements métaboliques يحسبوا عليهم. alors نتوما روحوا حفظوا les changements métaboliques اللي يصراو للوف. اوكي la conclusion هذه elle est générale. تاني حاجه ريستور لا ديبلويدي. قلت لكم باسكو تكون نون صبغي تتحد مع خليه واحده اخرى نون صبغي يعطونا اف فيكوندي دو زين كروموزوم. ديتيرمين لا سيميتري بيلاتيرال. هنا لو كا دي زامفيبيان. الوغ لو كا تاع لي زامفيبيان لونفيبيان هذا كيولي عنده اون سيميتري يعني عنده طول عنده عرض. يعني هذيك البويضه تكتسب شكل معين عندها طول وعندها عرض. اوكي اخر حاجه بيان سور لو ديفلوبمون دو لوف اون امبريون. يعني هذيك البويضه راح تتطور وراح تولي جنين. بون هنا لحقنا لافون تاع هاد لا ريفيزيون خوتي. جيسبر كو عجبتكم خفيف ظريف. دونك نتلاقاو ان شاء الله لا ريفيزيون الجايه. ما تنسونيش من صالح الدعاء تاعكم والسلام عليكم.